أسرى بخدام الكفيل إمام، ها هم بصحراء الحياة غمام. كان انطلاق قلوبهم من كربلا، ويطير من تلك القلوب حمام. وتطايرت عند المطار دموعهم فرحا، ورفت في السماء أعلام. ومن العراق إلى دمشق دموعهم تجري، ودمع العاشقين غرام. جاءوا لقبرك يحملون أمانة عن حفظها كيف الجفون تنام. من صحن عباس الكفيل سلام، جاءوا به الأبطال والخدام. صنعوا لك الشباك في أحلامهم، وإذا بها تتحقق الأحلام. صنعوه من ذهب الدموع بكربلا، وبصنعه كان العزاء يقام. وكفضة الشباك تلك جهودهم، فتضافرت في مدحها الأقلام. حتى تنصب في الضريح، فإنه للعالمين رسائل وكلام. ما زال عباس الكفيل كفيلها، ما زال يحرس خدرها الضرغام. ما زالت العينان تحرس ظلها، حتى وإن في المقلتين سهام. ما زال كف للكفيل كأنه سيف، وظل راية وخيام. ولفرقة العباس دور حماية، فسلاحهم حول الضريح حزام. ثبتوا رجالا والقلوب شواهد، وثبات قلب المؤمنين حسام. شهدت لهم سوح القتال وحربها، شهدت لهم سوح القتال وحربها، شهدت لهم سوح القتال وحربها. حتما تقر بذلك الأيام. فهناك من يدعو لهم بصلاته، هو مرجع، هو للسلام سلام. لبيك يا حوراء، لبيك يا حوراء كان نداؤهم. لا، لن تعود لسبيك الظلام. لبيك يا حوراء كان نداؤهم، لا، لن تعود لسبيك الظلام. لبيك يا حوراء كان نداؤهم، لا، لن تعود لسبيك الظلام. لبيك يا حوراء كان نداؤهم، لا، لن تعود لسبيك الظلام. لا، لن تعود لسبيك الظلام. يا أم كل الأرض لست غريبة، جبل وإن حاطت بك الأقزام. تبقين في عين الطغاة أميرة، وقصورهم عبر السنين حطام. فلينظروا للقبر آل أمية، فلينظروا للقبر آل أمية، هو للشموخ وللخلود مقام. فلينظروا للقبر آل أمية، هو للشموخ وللخلود مقام. قبر ملائكة السماء تحفه، وكذا يحف منارتيه إمام. رغما على أنف السياط وزجرها،
رغماً على أنف السياط وزجرها صارت تقبل راحتيك الشام. واليوم أيدي العاملين تشرفت وتشرفت بترابك الأقدام. وضعوا لك الشباك وهو بحجمه للعالمين رسائل وكلام. صنع عراقي وبصمة كربلاء من خنصر وتعجب الإبهام. فلتنظر الشباك تلك حوائج لاذت كما لاذت بك الأيتام. تقضى حوائجهم فأنت كريمة وبكفك الإحسان والإكرام. وسيرجعون إلى الكفيل أعزة وعلى الصدور قلائد ووسام. هذه رسائلهم ومسك ختامها من قلب عباس الكفيل سلام. هذه رسائلهم ومسك ختامها من قلب عباس الكفيل سلام.